نموت ربي جب ربي إسان هنجالني إسني فيما أتكيست أفلالي أني نما ربي جالتمو نما ربي هنجالني جتا أفلالي ميت ربي قرآن كيست مانجلا إن الله لا يحب المستكبرين نما بون نما أفججو هنجالة أوجد ربي بون جتون بطر الحق وغمط الناس لن حقددو نما تفتو نمني توكهم بونا كجرمو نما حقهم فدنه نما تفتو تاناني نمني سني نما بونو ربي برت جالة تمامي أبا في الإيوتي توكو إساكنا إني لما فا إن الله لا يحب الظالمين نما مي تانا متدلغو أنغو هركا قبا قبين قبا دنديتي قبا جئي نما ميرو ربي هنجالة لو جئي دبا إني صدفا إن الله لا يحب المعتدين معتدين نما حسابا نما رتبا نما دوي درس الآبتشو برباد كي غلامتي نما دوي دا كيتر الآبتي تركان فتشو بربادو كحسابا سرتبه نما أكسي لربه إنجالت إفاني فتنوهين مولا أمس إن أفرفها كربه إنجالا إن الله لا يحب الخائنين قنتو نما قنتو ربه إنجالت ربي نما جالت مالي نما قنتو إنجالت ربي حقمتك أمنتيك أبدات إني شنفاك ربه إنجالا إن الله لا يحب كل مختال فخور نما أفجج أني كأكناتي بربو أني نما أكناتي يلي أفرى دبت كأما اللي ويتديم اللي بون ربي جالت نما ويتقريئة إس أقرتو ديمس ربي أوما إس أوم نورمال ديمرة نمني سها أرقف ديمس أفيك أنك أدي الشيتي أموتو أكا أدات بونا بتامير قد آدي أموتو جير يوكا أمغو قباتو دنده يوكا أموتو قبيني قباتو دنده يوكا بيكمتي وهي قباتو دنده ديمس إني ديمو أدى ديمس سن أموتو كويتا نورمال ربي إرابتي إسا أومي كنمني إسا بيكو بيتي أدى تهي ديمو برباد إسا كان اللي ربي جالت بجريء إبس ربي إن ربي جالت أمس إني جهفا إن الله لا يحب الكافرين نما ربي كفر أصوان في اللي كدر بتاتي ربي براتهم تكفر كما تكنكب الدنيا كدرت نمني أكنا ما ربي كفر فقتان انجو إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون نمني ربي الأمانين أصوب حاجة في إقاري في إتاي سبرت ربي برات نمني أكس جبا مانجل نمني ربي الهبين قاليتهم دندو يوم بيه أنا بارك الله عمس إن ربي هجانا إن الله لا يحب المشركين نما ربتي مشركة نما ربتي واشرك قريب ما قال إسلام أمه متى ربتي واشرك نما قال في كلامتي جني قال أوليوتا جئتي من قال كستي ربتي بياتشو بربادا وان غرغرا مرمتي وجولي يجرا هوريتي يجرا كوني قوتو شيكي كان اللي ربي هجانا كان قفامت لا يحب كل كفار أثيم كفري برأتي ترينا ما أموته هم ربي حلالا قولي كان أيو هم ربي حراما قولي كان أك حلالا تتفيدا كان اللي ربي هجالت والروت فالا كان جرو أموته ربي جالت هجتني ولي ربي جالت إن الله يحب الصابرين ور أبسط أبو هنجالت يحب المحسنين ور تلتو دلقو خيري دلقو نجالت يحب المتوكلين ور إسرت إركة نجالت ربي سبحانه وتعالى والروت ربي جالته يرو جرام موت ولد يمين سيهمنا ورا ربي جبوا كنا كيس هنجرتمو هنجرتوا فلان أبو بارك الله فيك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.